بهذا الفيديو رح نعمل شوربة سهلة وبسيطة وسريعة، ما بتاخد وقت والكل بالبيت بيحبها. شوربة الشعيرية بالدجاج بالصلصة الحمراء. لتحضير الشوربة بجهز المكونات يلي بدي استخدمها. بيلزمني معلقة صغيرة ملح، نص معلقة صغيرة بودرة زنجبيل، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، ونص معلقة صغيرة بودرة ماجي، ونص معلقة صغيرة أوريجانو، رشة بودرة بصل مع رشة بودرة ثوم. بيلزمني معلقة كبيرة معجون طماطم وبصلة كبيرة قطعتها كمان بهذا الشكل، وسنين توم مهروس، وبمقدار زبدية صغيرة شعيرية، وأعشاب إذا متوفر عندي كرفس وزعتر بري، وحبة بندورة كبيرة برشتها ناعم، وكمان معلقتين كبار دجاج مفروم ناعم. بعد ما جهزت المكونات هلأ ببدأ بتحضير الشوربة. بطنجرة حطيت معلقة زبدة، وممكن استخدم بدالها سمنة أو زيت نباتي، وضفت البصل والثوم وقليتهم لحتى تدبلوا. وبعد ما تدبل البصل هلأ بضيف الدجاج وبقليهم مع بعض لحتى تنشف مرقة الدجاج ويستوي، وبضيف الفلفل الأسود والملح والأعشاب بحمصهم مع بعض. وهلأ بضيف معجون الطماطم بقليهم، واخر شي بضيف البندورة، خليهم 5 دقايق تقريبا لحتى يتسبكوا مع بعض. وهلأ بضيف لتر مي، وبضيف بقية التوابل. عندي الزنجبيل ورشة بودرة الثوم مع البصل والماجي والأوريجانو، وبضيف الشعيرية. والمي لازم تكون لسه باردة، ما بتكون المي غليانة، لأنه إذا كانت المي عم تغلي بتعجن الشعيرية وبتلزق ببعضها. بخليهم على نار متوسطة لحتى يستووا عندي، وهيك صارت شوربة الشعيرية جاهزة للتقديم. في كتير طرق لشوربة الشعيرية، ممكن باللحم، ممكن بالدجاج أو بالخضار، انتو كيف بتعملوها، ومرات تانية رح انزلكن طرق تانية لشوربة الشعيرية. نزلت لكم من قبل فيديوهات لشوربة الفطر وشوربة كريمة الدجاج وشوربة الفطر مع الدجاج، رح اترك لكم الروابط باسفل الفيديو لحتى تشوفوهم، كتير مميزين وطيبين. وهي الشوربة ريحتها عن جد بتشهي، ريحة الاوريجانو فيها بتنعش القلب. شوربة كتير طيبة، كتير بسيطة وسهلة، بتمنى انه تعجبكم، وان شاء الله صحة وهنا.